شو هاد بابا؟ هي لوحة تحكم بالتدفئة، عجبتك؟ ايه كتير حلوة، بس كيف تشتغل؟ اوه هلا كيف بتشتغل؟ شغلتها طويلة. شو رأيك تفوت على الفيديو لحتى نشوف سوا أنا وياك ويشوفوا المشاهدين معانا كيف بتشتغل هاي اللوحة الحلوة. اوكي. 100 أهلا وسهلا فيكم، تفضلوا معنا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة إنه ربط الراسباري بالإنترنت مثل ما قلنا بالفيديو رقم 12 من إنترنت الأشياء، بنترك الراسباري على جنب وبنشتغل بالراوتر، لأنه إحنا بهالآلية هاي أنا عم بعتمد على ربط الاي بي ادرس، والاي بي ادرس زي ما بنعرف كلياتنا بيكون موجود على الراوتر مانو على الراسباري. صح، على الراسباري موجود اي بي ادرس ولكن محلي، مو الاي بي ادرس جلوبال، مو الاي بي ادرس اللي هو جاي من الاي اس بي. خلونا نفوت على الموضوع مباشرة لحتى نعرف شو الاي بي تبع الراوتر تبعنا اللي بدنا ندخل ونربط عليه الاي بي الخارجي على الاي بي الداخلي تبعنا. بنعمل كليك يمين وبندخل على مركز الشبكة، ومن مركز الشبكة بندخل على الإيثرنت، من الإيثرنت بندخل على المحول، من الأدبتر كليك يمين بنقول له اعطينا الحالة، بالحالة بنقول له اعطينا التفاصيل ديتيلز، وهون بيت القصيد بنشوفها مباشرة. هذا الديفولت جيت واي تبعنا، يعني هذا الاي بي اللي احنا رح نطلع منه لبرا. وهذا الكلام طبعا احنا حكينه بإنترنت الأشياء الحلقة رقم 12 إذا بتحب تشوفها. بعد ما ندخل على الراوتر رح ندور على شيء اسمه الفوروردنج، لأنه إحنا معتمدين بهاي الطريقة على الفوروردنج، فبنضغط عليها. أنا حاليا رابط الراسباري على الربط القديم تبع الحلقة 12، أنا رح أحذفها ورح أعمل وحدة جديدة خاصة فينا بهذا الفيديو. هالمرة أنا رح أغير في البورت الخارجي، بدل ما كان 8000 رح أحطه 4568. يعني أي طلب بيجي على الاي بي الحقيقي تبعي نقطتين فوق بعض 4568 رح يحولوا الراوتر مباشرة على الاي بي الداخلي اللي هو الراسباري 192 168 70 100، ورح يستخدم البورت اللي احنا مستخدمينه اللي هو 1880، ورح نقول له حفظ. أصبح البورت جاهز والمعطيات أصبحت جاهزة. بهالحالة أصبحت فعليا الراسباري مربوطة على الإنترنت، يعني من أي مكان بالعالم بنطلب الاي بي الحقيقي تبعي مع البورت اللي أنا حطيته رح يجيب لي واجهة الراسباري اللي احنا كنا عم نشتغل عليها، إن كان الواجهة تبع البرمجة واللي لازم تكون محمية بباسورد من شان مين ما وصلها ما يقدر يدخل يعدل فيها، أو واجهة الزوار اللي هن الواجهة السوداء اللي هلأ كنا عم نشتغل فيها بلوحة التحكم. بهالشكل انربطت الراسباري على الإنترنت. هلأ بالعودة للبرمجية تبعنا أو للراسباري والبرمجية تبعنا، بالفيديو اللي فات احنا وصلنا لآخر نقطة أو آخر جزء، هو هذا الجزء. بس كان في عنا إذا متذكرين السويتشات 2 هدلون كنت رابطهم مع التريجر 4 هدلون. هلأ أنا غيرت الطريقة لحتى نشوف إنه في ممكن يكون أكتر من طريقة. يعني هلأ التريجر عم بيعطي قدح
المخرج تبع الريلي، وبنفس الوقت عم بيعطي قدح للليد. بهالشكل هاد بيكون التريجر عم بيشغل وعم بيطفي بشكل اوتوماتيكي كامل. فأنا فكرت إنه إذا غيرنا النقاط هاي للنقطة هون وأصبح في عنا السويتش منفصل تماما عن نبضة التريجر، بهالحالة إذا أي أمر إجا بطريق الخطأ، وهذا شيء صعب حدوثه لأنه إحنا عم نشتغل ضمن معادلات، طالما أنه معادلاتنا ضابطة من الصعب أنه يصير خربطة. لكن ما بتعرف ارتفاع درجة الحرارة، إحنا عم نتعامل مع أنصاف نواقل، طالما أنه عم نتعامل مع أنصاف نواقل فدرجة الحرارة كتير مؤثرة فيه، وممكن على ارتفاع درجة الحرارة بشكل بسيط ولو مهما كان بسيط ممكن يعطينا تأثير سلبي بنتائج العمل. لذلك من الضروري أنه أنت تتدخل بأي لحظة، ولو أنه هاي الحالة زي ما قلنا يعني احتمال حدوثها تكاد تكون 1%، ولكن مع ذلك إحنا حاسبين الحساب. هذا كسيناريو حسبنا الحساب بهالطريقة هاي. هلأ بعد ما ربطت الراسباري وصرنا نشوفها من برا، ورح نشوف هلأ كيف رح نشوفها من برا، فينا ندخل شوية ذكاء صناعي في الموضوع بما أنه صارت مربوطة على الإنترنت. شو الذكاء الصناعي اللي ممكن ندخله؟ ممكن نشوف سيناريو إضافي إنه إذا وصلت درجة الحرارة لل29 يصير في نوع من التنبيه العام، إن كان وصلت لل29 صعودا أو 22 هبوطا، يعني إما الحد الأدنى أو الحد الأعلى. في كلا الحالتين هذا يعني إنه الشخص اللي موجود في المكان قد يخرج عن سيطرته الأمر، لأنه المفترض إنه عنا في درجات الحرارة الثانية اللي هي من 23 ل 28 في شغل كتير لازم ينعمل لحتى ما نوصل تحت 23. بما انه وصلت تحت 23 او طلعت فوق 28 معناتها حدث خلل، ممكن يكون اثناء العمل، ممكن يكون واحد من النوافذ ما مسكر بشكل جيد، ممكن يكون اماكن التهوية ما عم بتدخل تهوية بشكل سليم، ايا يكن هي بحاجة للنظر. مجرد وصلت درجة الحرارة للنقطة الغير محسوبة معناتها حدث غير محسوب. وبما أنه حدث غير محسوب ضمن هذا السيناريو، فيفترض أنه الشخص المسؤول عن هالقسم هاد يكون عنده علم ويتدخل. طيب كيف رح يصير عنده علم لهذا الشخص؟ رح يصير عنده علم بطريقتين. أول طريقة من خلال دخوله على لوحة التحكم مباشرة، هو عم براقب رح يشوف أنه بلوحة التحكم ضوى عنده الضوء الأحمر. هذا أول إنذار إنه في عندك خلل، أنت لازم تتدخل كمسؤول عن المكان وتشوف بكثب شو اللي عم بيصير. النقطة الثانية، حتى لو أنت ما كنت موجود على لوحة التحكم وعم تراقبها خلال 24 ساعة، رح نطلب منه إنه يبعث لنا إيميل نبضة القدح هاي البيلود اللي جاي من هون لهون، حطت له أنا التمبلت بنجيبه من هون. تمام، هذا هو التمبلت. بقلب التمبلت أنا قلت له، كتبت له إنه الحالة الإطار اللي أنت حتخرج فيه الحالة إنه حالة طارئة، درجة الحرارة الحالية غير مستقرة. طبعا أنت هاي الجملة ممكن تبدلها لأي جملة أنت بتحب تحطها، هذا الموضوع راجع لك أنت. وبنفس الوقت أعطاني المتغير بيلود بقلب الرسالة. هلأ المتغير والإطار هذا كله اللي أعطاني إياه هون رح يبعث لي إياه ميل، وهلأ رح نشوف كيف رح تصير القصة. هلأ بالحالة العملية أنا عملت أهم شغلة، إني أنا فصلت المروحة وفصلت الهيتر الصغير البنفسجي اللي كنت عم بشغلهم، لأنه أنا رح أشغل لأعلى من الدرجة اللي هن رح يشتغلوا عليها، لذلك هن ما ضروري يكونوا موصولين. هاي أول شغلة. الشغلة الثانية، استخدمت الهيتر الثاني اللي نحن شايفينه هلأ الأسود هذا اللي هو السشوار، وعم بيعطيني هواء ساخن
يسخن السنسور مثل ما احنا محتاجين. هلأ بعد ما سخنت لاحظ انه بس طلعت درجة الحرارة على 29 ضوت اللمبة الحمراء هون، وضوت لمبة تانية انا موصلة على الريلي الثالثة. هاي اللمبة وصلتها على الريلي الثالثة، وهاي اللمبة ممكن تقوم بمهمة الانذار المحلي. ممكن تكون لمبة عادية، وممكن تكون بمثابة سرينة انذار، او اي شيء احنا بنحب نستخدمه بالمكان المحلي للتدفئة. هلأ رح نشوف بعد ما وصلت درجة الحرارة رح ترجع تنزل شوي شوي، ورح نحاول نساعدها بالتبريد السريع نحن من خلال استخدام المروحة البيضة هاي مثل ما هلأ رح نستخدمها. وبالمروحة البيضاء هلأ رح تبلش تنزل درجة الحرارة المحيطة بالسنسور لمستوى المناسب لإلها لتطفي اللمبة. هلأ بعد ما طفت اللمبة خلونا نشوف البريد الإلكتروني شو صار فيه. بالبريد الإلكتروني لاحظوا وصل التمبلت اللي احنا كاتبينه، كاتبين حالة طارئة، درجة الحرارة الحالية غير مستقرة، وحملنا المتغير اللي هو البيلود، حملنا اياه مع الرسالة بحيث انه صرنا نعرف درجة الحرارة الحالية قديش. يعني ليش هاي الرسالة وصلت؟ هاي الرسالة وصلت لأن درجة الحرارة أصبحت أعلى من المستوى المطلوب، وبذلك صار لازم نتدخل كمسؤول. هلا رح نشوف كيف بده يصير لما بتنزل درجة الحرارة لتحت ال 22 فما دون. نفس الحكاية، اشتغلت السرينة، بس احنا هلأ ما حطينا على الصورة، ولكن هي اشتغلت. هاي اللمبة الحمراء شغالة، مجرد اشتغلت اللمبة الحمراء يعني اشتغلت السرينة. وبنفس الوقت أرسل لي إيميل متضمن درجة الحرارة اللي هي بدها تكون. أنا عندي هون 22، ممكن تكون أقل من 22، يعني 22 فما دون. رح يرسل لي فيها درجة حرارة، ورح برضو أشوف الحالة وأتصرف كمسؤول بناء عليها. الآن زي ما احنا شايفين أنا طالب لوحة التحكم من خلال الجوال، وبنفس الوقت على شريحة السيم نفسها، على السيم تبعي. يعني ما أنا على الواي فاي تبع البيت، أنا طالبها من شريحة السيم. طالما أني طالبها من شريحة السيم معناتها أنا طلبتها خارجيا وعلى آي بي خارجي. بهالشكل صار فينك أنت بهذا المشروع من أي مكان بالعالم تفوت زي ما أنك شايف وتراقب لوحة التحكم تبعك. شكرا لكم ويعطيكم العافية. صحيح اعتمدنا بالتمرين تبعنا على لوحة مخبرية صغيرة، لكن ما بيمنع إذا جربت التمرين عندك، وممكن تجربه لعدة أيام أو أسبوع. وإذا لقيت التمرين مجدي ادعي لي بالخير. شكرا لكم وشكرا لمشاهدتكم الفيديو. إلى اللقاء بفيديو جديد.